بسم الله الرحمن الرحيم. Dear parents, dear students, my lovely students, طلاب الأحباب, I love you. أنا أحبكم مرة especially grade 1 4 خاصة فصل أول رابع. Welcome to المشكاة Private Schools. مرحبا بكم في مدارس المشكاة الأهلية. Supervision and Training الإشراف والتدريب. English Department قسم اللغة الإنجليزية. أحسن قسم في المدرسة يا شباب. Grade 1 first term Mr. سامح عمر is with you. معكم Mr. سامح عمر. At first today this is our first week. هذا أسبوعنا الأول. Today is Tuesday. يومنا هو الثلاثاء. And today's date is 20 of المحرم 1442. Our lesson today is about the letter B and the words ball and bear. دايما كده يا شباب نتعود at the beginning of our lesson. دايما في بداية درسنا كل يوم let's listen to the alphabet song. هنستمع إلى أنشودة الحروف. Please turn off your mic. الكل يا شباب يسكر المايك عنده لو سمحتوا. كلنا يا شباب. Please turn off your mic. طبعا في بيجيني اتصالات إن شاء الله برد على الجميع. أهم شيء الواتساب. طيب let's listen. A B C D E F G H I J K. سامعين يا شباب صوت الأنشودة ولا مو سامعينه؟ واحد بس اللي يرد عليا. سامعين ولا مو سامعين؟ اسمع. خلاص. طب اوكي سكر المايك عندك. يلا استمع بس استمع. سكر المايك. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? اوكي ناو ليتس ريبيت. الحين يا شباب هنكرر معها بس وانت مسكر المايك. حتى انا عندي هو بسكر المايك. لا بس انا ما اسكر المايك، انا المعلم. خلاص كلنا نسكر المايك ونقول معها. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Very good. Next time won't you sing with me. انا عايز اشوف بس مين من الابطال. ابراهيم نايف فاتح الكاميرا. انا زعلان عليك يا ابراهيم، زعلان منك مره. سكر الكاميرا يا ابراهيم لو سمحت. لا كنت بس كده ممتاز. سكر الكاميرا وسكر المايك كمان يا ابراهيم. ممتاز يا هيما ما شاء الله. لان احبك اقول لك يا هيما. خلاص اللي احبه انا اقول له هيما على طول. طيب تعالوا هنا. الشباب اللي ارسلوا لي فيديوهات بالامس مره كنت مبسوط منها وعملت لكم مفاجاه. اللي ارسلوا امس اللي ارسلوا اليوم برضه مبسوط منهم، ولكن ما لحقت اسوي لهم الفيديو هذا، فان شاء الله بسوي لهم فيديو بعدين. اللي ارسل امس الحين بيشوف نفسه، اللي ارسل اليوم ان شاء الله بسوي له فيديو بس بعدين مو الحين. يلا نبدا مع بعض كده. بسم الله. Are you ready? Hi, I am Bassam. Welcome Bassam. Hi, I am Abdulaziz. Hi, I am Muhammad Ali Mansour. Hi, I am Abdullah Yusuf. Hi, I am Muhammad. Welcome Muhammad. Hi, teacher. My name is Muhammad Mubarak Al-Shahrani, class 1. Hi, I am Fahad. Hi, I am Tay.
Hi, I am Fahad. Welcome Fahad. I am Abdul Aziz. Hi, I am Nawaf. Hi, I am Nawaf. Hi, I am Bassam. سامح. I am Salman. Hi, I am Ayad. Hi, I am Ibrahim Al-Shamal. Welcome Ibrahim. Hi, I am Iyad. Hi, my name's Abdul Rahman. Hi, I am Abdullah. Welcome Abudi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I am إبراهيم عوض الغامدي. Welcome إبراهيم الغامدي. ها يا شباب، شفنا أنفسنا في الفيديو. إن شاء الله اللي أرسل بسوي لهم فيديوهات، بس مو اليوم، ما أوعدكم اليوم، مرة ثانية إن شاء الله بسوي فيديوهات لكل اللي يرسل. أي أحد برسل لي فيديو لابد إنه يطلع كده وكل إخواني يشوفوه. أنا مرة سعيد بيكم. طيب تعالوا نرجع للدرس. Who can tell me what is this؟ لا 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 لا، ما تعودت. نو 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 نو، اللي جاوب بدون إذن بعطيه إكس على طول. عندي لوحة هنا حق ستارز النجوم، اللي حيجاوب بدون إذن بعطيه إكس، واللي بيجاوب بإذن يستأذن. ارفع يدك، عندك زرار لرفع اليد. اضغط عليه. محمد، لا ما تقول أنا، ما تقول أنا. يا إياد أنت ومحمد عندكم زرار لرفع اليد، اضغط عليه بشوفك أنت رافع يدك. الحين عندي إبراهيم علي رضوان. إبراهيم what is this؟ إيش الحرف هذا يا إبراهيم؟ أبل. الحرف يا إبراهيم. حرف الأي. ثانك يو إبراهيم. يا بسام قول يا بسام what's the sound of the letter A؟ إيش هو صوت حرف الأي يا بسام؟ very good. ما شاء الله عليك، very good. يا فهد قول يا فهد what does تفاحة mean in English؟ معنى تفاحة بالإنجليزي؟ أبل وأنت. أنت خلصت كل الأسئلة؟ ماشي. أبل اللي هي تفاحة، وأنت very good. أبل تفاحة وأنت نملة. نروح بسرعة. عندي هنا what can you see؟ اللي هسأله بس هو اللي جاوب يا شباب لو سمحتوا. اللي بسأله بس هو اللي جاوب. what can you see مثلا أبي. لا يا إياد لو سمحت لا تقول أنا يا إياد. أسأل عبد العزيز عثمان. يا عبد العزيز what can you see؟ إيش اللي أنت شايفه يا عبد العزيز؟ ها what can you see يا عبد العزيز؟ ball. very good عزوز very good. I can see a ball. إياد هزازي what else؟ شايف إيه تاني غير بول كرة؟ what؟ bird طائر. very good. يا محمد يفتح المايك بدون استئذان. طيب أنا أسأل عبد الله. يا عبودي عبد الله تتوقع يا عبد الله احنا ليش ندرس الدرس هذا يا عبد الله؟ يا عبود إياد ومحمد لو سمحت يا شباب سكتوا المايك. يا عبد الله قول لي يا عبد الله تتوقع احنا ليش ندرس الدرس هذا يا عبد الله؟ طيب واضح ان عبد الله مو مستعد. انا اقول لكم يا شباب أعلم الحروف. عشان نتعلم الحروف صح. فيري جود. هذا اول هدف عندنا اليوم، ان احنا ان شاء الله at the end of our lesson هنكون ان شاء الله will be able to know the letter B. نعرف حرف البي and learn the sound of the letter B ونتعلم صوت حرف البي and learn how to write the letter B correctly ونتعلم ازاي نكتب حرف البي بطريقه صحيحه. and the last thing we will learn some words that begin with the letter B وهنتعلم كلمات تبدا بحرف البي. الملزمه يا شباب الكل يستلم الملزمه من المدرسه، اللي ما استلمها يستلمها عشان لا تتراكم عليه واجبات. نفس المثل. يا محمد سكر المايك عندك يا محمد يا حبيبي.
اللي ما استلم الملزمه يا شباب لابد ان هو يستلم. انت تريدي انا ايش؟ تريدي اوكي يا ابراهيم، انا انجليزي ماشي. طيب يا شباب، الملزمه نستلمها من المدرسه عشان لا تتراكم على الشباب الواجبات، واجبهم اليوم المفروض ان هو تريسنج الصفحه دي حرف البي كابيتال على الاقل. وطبعا عندنا حرف الاي في اليومين اللي راحوا، فلا بد ان احنا نسارع باستلامها من المدرسه. شباب listen and repeat، اسمع وردد، ردد فقط بدون ما تفتح المايك. بي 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 small b small b capital B small b. The letter B makes b sound. ب ب ب. حرف البي يا شباب صوته ب، اسمه بي ولكن صوته ب. حرف الاي اسمه A وصوته A. حرف البي اسمه B وصوته ب. يبقى عندي A B ب. طيب look here listen and repeat، اسمع وردد برضه بدون ما تفتح المايك. بي بي ب بول ب بول. بي بي ب bird bird بول bird ب بول ب bird. يبقى عندي عرفت اسم الحرف بي، عرفت صوته ب، عرفت الكلمات بول وبيرد. اوكي. Here how can I write capital P؟ سر خاص في أول رابع. شباب هذا سر لا تعلمونه أحد من باقي الفصول ولا تعلمونه إخوانكم في البيت، هذا سر بين مستر سامح وأول رابع فقط. أي حرف كابيتال يا حبيبي اسمع الله يصلحك، أي حرف كابيتال لازم نكتبه يا معاذ على 3 سطور. هذا سر، أي حرف كابيتال يعني كبير لازم نكتبه على 3 سطور. ممتاز يا معاذ، سكر الكاميرا يا حبيبي، لا تفتح الكاميرا أرجوك. ممتاز يا معاذ. خلاص، أي حرف كابيتال نكتبه على كم سطر؟ ممتازين، على 3 سطور 3 لاينز. هذا سر لا تعلمونه لأحد. طيب شوفوا كده كابيتال بي على 3 سطور. طيب يا أستاذ سامح، ما في فيديو علمني كيف أكتب كابيتال بي؟ أبشر، انتبه معي عشان هسألك بعد الفيديو هذا. عندي هنا كابيتال بي، شوفوا كده يا شباب. اها he makes a stick، سوى عصا from up to down، من اعلى الى اسفل. لاحظتم يا شباب ان هو بدأ من the first line السطر الاول to the third one الى الثالث، يعني يبدأ من فوق الى تحت. ما يمديني ابدأ من تحت واطلع فوق، لا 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 لا، ابدأ from the first من الاول وبعدين انزل الى الثالث. what else؟ اها he makes half a circle، سوى نصف دائرة from the first to the second، سوى نصف دائرة من السطر الأول إلى السطر الثاني. what else؟ وش كمان؟ اها another half a circle. الحين يا شباب هو عندي هنا سوى ايش؟ سوى ستيك عصا وبعدين half a circle نصف دائرة فوق وبعدين another half a circle نصف دائرة تحت. أي واحدة؟ صوت يا شباب، سكروا المايكات عندكم لو سمحتوا. again capital B yes stick وبعدين half a circle another half a circle ونصف دائرة آخر. very good. بليز يا شباب لو سمحتم now write capital B، كله يكتب capital B الحين. أنت امسك القلم واكتب capital B عندك بسرعة. هذا منيرة. stick عصا وبعدين half a circle half a circle. يا محمد لا تفتح المايك يا محمد حبيبي. تفتر ولا الكتاب حق الإنجليزي؟ لو عندك الملزمة حق المدرسة اكتب في الملزمة حق المدرسة. عندي. اكتب فيها يا حبيبي، ما شاء الله سؤالك ممتاز يا محمد. كله يكتب في الملزمة حق المدرسة يا شباب.
ما شاء الله، انا شايفكم عندي كاميرا سحريه، شايف كل واحد وهو بيكتب كابيتال بي، وشايف البطل اللي ما راضي يكتب. انا شايفك على فكره، امسك القلم واكتب عشان لا ازعل عليك. هاف يو فينيشد؟ خلصنا؟ اكسلنت، ممتازين ممتازين ما شاء الله. يلا يلا، اللي ما خلص يخلص. ممتاز. very good. this is capital B. هذه هي capital B. طيب عندي هذه طبعا ملزمه معك الحين بعد الحصه تنسخ كابيتال بي، هذه تمشي على النقاط بالضبط، لا تروح. يا فهد سكر المايك يا فهد. طيب بعد ما ننسخ كابيتال بي ان شاء الله يا شباب هذا الواجب، حنكتب كابيتال بي في الصفحه المقابله اللي هي بيج نمبر 4، صفحه رقم 4. يبقى عندي الواجب الهوم ورك بتاعي ان انا تريسنج كابيتال بي، انسخ كابيتال بي في الصفحه اللي هي هذه بتاعت النقاط هذه، وبعدين رايتنج كابيتال بي، كتابه اكتب كابيتال بي في الصفحه هذه. طيب تعالوا الاسئله بتاعتنا اللي احنا بنحبها مع بعض. true or false، صح ام خطا، وما احد يجاوب الا اللي اساله فقط. اتفقنا؟ true or false. نمبر 1 اللي اختاره بس هو اللي يجاوب. انا الحين اختار مثلا فهد. يا فهد is it true or false؟ هل هذا صحيح ام خطا يا فهد؟ خطأ. اكسلنت فهد، ممتاز. هي فعلا خطا. ليش خطا؟ عشان ما عليه سطور. عشان ايش؟ عليه سطور. لانها ما انكتبت على الثلاث سطور. فيري جود فهد، اكسلنت. حتى شوف هنا هي از كراينج، يبكي لانه سواها خطا. طيب نمبر 2 بختار مين؟ اختار بسام البلوشي. بسام از ات ترو اور فولس يا بسام؟ فولس. فولس. فيري جود بسام، انت شايف ان هذه فولس الحين؟ ترو اور فولس؟ جود. جود، اكسلنت، صح. ترو صحيحه. طب واي؟ ليش يا بسام هي جود؟ ليش هي صحيحه؟ عشان كتبت على عشان صارت على ثلاث خطوط. لأنها صارت على ثلاث سطور. he's laughing to you، هو يضحك لك يا بسام لأنك أنت جاوبت صحيحة. نمبر 3 هذه الثالثة. نختار مين البطل عندي؟ مثلا عبد العزيز العليوي. يا عزوز is it true or false يا عزوز؟ صح أم خطأ؟ سوري غششتك أنا. صح أم خطأ؟ خطأ. واي؟ ليش هي خطأ؟ عشان على السطرين اللي تحت. على السطرين اللي تحت. طب لو أنا سويتها على السطرين اللي فوق تكون صح؟ إيه. يعني متأكد يا عبد العزيز؟ يعني أنا مثلا لو أنا سويتها على السطرين اللي فوق نفس كده، مثلا اطلعي معي، سويتها على السطرين اللي فوق كده صح؟ خطأ. ليش؟ عشان على السطر اللي فوق. طيب لو أنا سويتها كده صح؟ إيه. طب لو أنا سويتها كده صح؟ نو، لأنها نزلت عن السطر الثالث، فهذه يا شباب لابد أنها تكون على الثلاث سطور نفس هذه كده بالضبط. أوكي، حنا نرجعها إلى كده. هي كده it is false، إنها خطأ. خلاص؟ مين يقول يا شباب وش صوت حرف البي؟ صوت حرف البي. إبراهيم رضوان سكن كمان. إبراهيم ساوند فيري جود. طيب مين يقول لي يا شباب بسرعة يا عبد الله وش معنى كرة؟ وش معنى كرة بالإنجليش؟ وش معنى كرة؟ بول. فيري جود اياد، فيري جود عبد الله. اخر سؤال، وش معنى طائر؟ دير. بيرد. فيري جود، ممتازين. جود ويل. بيرد. وهنا بنيجي للحظة اللي أنا شخصيا ما أحبها، اللي هي في نهاية الحصة. في نهاية الحصة إيش نقول؟
باي. باي. Thank you. باي. يلا باي. يلا يا شباب. جود باي. أنا أحبك. I love you والله أحبكم. أنا أحبك. أنا أحبك. أحبكم كلكم يا شباب. يلا يا حبايبي بالسلامة، إن شاء الله نتقابل بكرة بإذن الله. جود باي. Bye. See you tomorrow. Bye.